Salam alaikum. إذا نكملوا آخر تمرين في هاد لا série d'exercices les ondes mécaniques progressives. Alors c'est l'exercice 10 واللي تحط في 2018 وكانت عليه جوج نقاط ونص واللي الهدف منه c'est la détermination de la célérité d'une onde ultrasonore dans un milieu liquide. الوغ هنايا الهدف من هذا التمرين اننا في الاخير نقدروا نحسبوا لا فيتاس ولا السرعه باش كتمشي هاد لوند الترا سونور في واحد لو ليكيد اللي غادي ناخذوه هنايا لو بترول. فاش كنهضروا على اوند الترا سونور راه هضرنا عليها في التمرين اللي قبل، قلنا سي ان سون، يعني واحد لو سون اللي لا فريكونس ديالو كبير بزاف، انوديبل باغ لوم، يعني ما يقدش يسمعوه الانسان، لا فريكونس ديالو كبيره اكثر من 20 كيلو هرتز، واللي عنده بليزيور ابليكاسيون، يعني هاد لي زولتراسون كيتستعملوا في بزاف ديال لي زاباراي. نبداو التمرين. onde mécanique se propage seulement dans un milieu matériel. هاد الجمله ما فيها حتى حاجه جديده، هي غير بحال واحد المقدمه. اللي قاري الدرس ديالو راه عارف بان فاش كنهضروا على onde mécanique يعني راه خاصها واحد لو ميليو ماتيريال اللي تنتشر فيه. فاش كنقول ميليو ماتيريال يعني واحد لو ميليو اللي فيه لا ماتيير، اما يكون ميليو ليكيد ولا سوليد ولا غاز، ما كتنتشرش في لو فيد. Et leur célérité, alors je pense que célérité, il y a la vitesse de propagation croît avec la densité du milieu où il se propage. Alors هنا عطاونا جوج المعلومات بان la vitesse dépend du milieu، يعني الا تبدل لو milieu de propagation راه غادي تبدل حتى la vitesse de l'onde، وبان هاد لا فيتاس كتكون كبيره كل ما كان لو milieu plus dense، يعني كل ما كانت الكثافه ديالو كتر غادي تكون هاد لا فيتاس كبر. Alors, pour déterminer la valeur approximative de la célérité d'une onde ultrasonore dans le pétrole, alors d'abord باش نحددو نعطيو واحد la valeur approximative، يعني واحد القيمة تقريبية لهاد la vitesse ديال l'onde ultrasonore dans le pétrole. On réalise l'expérience suivante. كنديرو هاد l'expérience هادي مناش كتكون، شنو الماتيريال اللي غادي نستعملو. alors كنحتاجو دو زيميتور. alors هنايا كاين واحد دو زيميتور حطيناهم هنايا في هذا الحوض هذا، درنا لو بترول بطبيعه الحال، هنايا راه غيكون ليغ، هنا حطينا واحد ليميتور الاول. ليميتور يعني هو اللي غادي يصيفط لنا هاد لوند الترا سونور، وليميتور الثاني غادي نحطوه في وسط هاد لو بترول ليكيد. alors à l'instant t 0 secondes les deux émetteurs émettent chacun une onde ultrasonore، يعني في اللحظه t égale 0 هاد لي دو émetteurs غادي يصيفطوا لنا واحد لوند ultrasonore. une se propage dans l'air، بطبيعه الحال وحده غادي تمشي في l'air وحده غادي تمشي في لو بترول. alors à l'autre extrémité في الطرف الاخر شنو كاين دو ريسبتور R1 et R2، يعني هاد لي دو ريسبتور هما اللي غادي يستقبلوا لنا هاد لي زوند اللي صيفطوهم لنا هاد لي دو émetteurs. وهاد la distance entre les récepteurs et les émetteurs، la distance بيناتهم هي L. On visualise sur l'écran d'un oscilloscope les deux signaux reçus par R1 et R2، يعني هنايا غادي نستعملوا واحد لوسيلوسكوب اللي غادي يسجل لنا هاد لي دو سينيو اللي وصلوا ل R1 لهاد لي دو ريسبتور. alors بالنسبه للوسيلوسكوب غير تشوفوا راه استعملنا في شي تمرين اللوسيلوسكوب، يعني راه ضروري خاصهم بعدا يعطيوكم لا سونسيبيليتي اوريزونتال، لان غادي نحتاجو هاد لاكس هذا اوريزونتال اللي كيمثل لو طون باش نحسبوا لا دوري ولا لو روتار تمبوريل. دوزو المعطيات اللي عطاونا les deux ondes parcourent la même distance L، يعني سواء اللوند اللي غادي تمشي في l'air ولا اللي غادي تمشي في البترول راه غادي يقطعوا نفس المسافه، هي المسافه اللي ما بين لي ريسبتور et les émetteurs، يعني c'est la distance L اللي عطاونا لا فالور ديالها. la célérité des ultrasons dans l'air، او حنا دابا هنايا ما عطيناش شحال لا فيتيس دون l'air ديال هاد لوند التراسونور، هي 340 متر باغ سكوند. المطلوب منا في هاد التمرين هو في التالي نلقاو لا فيتيس دون لو بترول. وعطاونا لا سونسيبيليتي اوريزونتال دو لوسيلوسكوب، ضروري ما يعطيونا لا سونسيبيليتي اما كيكتبوه لنا على هاد الشكل هذا، ولا بحال التمرين اللي شفنا قبل ان يجيو لواحد الديفيزيون هنا ويقولوا لنا شحال كتساوي. مثلا هاد 2 ملي سكوند باغ ديفيزيون يقدروا ما يكتبوهاش بحال هكا، يجيو غير لهنا ويكتبوا 2 ملي سكوند بحال راه كتعني كل ديفيزيون يعني بحال راه ليشيل، يعني كل ديفيزيون راه كيمثل 2 ملي سكوند. Alors question 1.
Les ondes ultrasonores sont-elles longitudinales ou transversales justifiées? Alors شفنا في لو كور بان هاد لي زوند سونور ولا ultrasonores راهم بحال sont des ondes longitudinales. علاش؟ لان la direction de propagation de l'onde est parallèle à la direction de la perturbation. Or, en exploitant la figure 2, déterminer la valeur du retard temporel entre les deux ondes reçues. يعني هنا غادي نستعملوا هاد لا فيغور هادي. بطبيعة الحال هاد لي دو زوند غادي يكون بيناتهم واحد لو روتار. هما واخا كيقطعوا لا ميم ديستانس ولكن لا فيتيس ديالهم مختلفة. يعني لوند اللي غادا في لير لا فيتيس ديالها ماشي هي لوند اللي غادا في البترول. او شكون اللي كتمشي بواحد لا فيتيس اللي هي كبيرة. غادي نرجعوا لهاد المعلومة اللي عطاوها لنا هنايا. او قالوا لنا بان هاد لا فيتيس croît avec la densité où il se propage. او شكون لو ميليو لو بلو دونس؟ واش لير ولا لو بترول؟ يعني اللي ثقيل هو بطبيعه الحال لو بترول. يعني لا فيتيس ديال هاد لوند دون لو بترول غادي تكون كبر من لا فيتيس ديالها دون لير. اذا الا كانت لا فيتيس هنايا كبر يعني شكون اللي غادي توصل هي الاولى بطبيعه الحال اللي عندها لا فيتيس الكبيره. يعني هاد لوند اللي كتنتشر في لو بترول غادي توصل قبل من هاد لوند هادي. يعني هاديك غادي دير واحد لو روتار. وبالتالي الا رجعنا لا فيغور يعني هاد لو سينيال هذا هو اللي كيمثل لوند اللي وصلت الاولى لانه هو الاول اللي تسجل. اذا لوند اللي وصلت الاولى اللي هي اللي غادا في لو بترول وهادي هي اللي غادا في لير لان غادي توصل معطله غدير واحد لو روتار. دابا باش نحددوا لو روتار غادي نرجعوا لهاد لوسيلوسكوب. نعتمدوا على هاد لاكس اوريزونتال. غادي نشوف شحال بيناتهم يعني هاد لي دو سينيو شحال بيناتهم من ديفيزيون. اذا اما نبدا من هاد البدايه وتا هنا من البدايه غادي نشوف بان بيناتهم دو ديفيزيون ولا نحسب هاد لا فان ديال هاد لو سينيال. الوغ هنايا ها فين وصل وهذا ها فين وصل عاوتاني وكنلقى دو ديفيزيون يعني بحال. الوغ غادي نكتبوا لو روتار. الوغ لو روتار راه سي اون دوري ولا دوري باش نحسبوها في لوسيلوسكوب يعني بصفه عامه دائما كنضربوا لو نومبر ديال لي ديفيزيون. الوغ نومبر de division fois la sensibilité horizontale. هذه القاعدة العامة. أو هنا le nombre de division قلنا لقينا سي دو ديفيزيون غنضربوها في la sensibilité horizontale اللي عطاوها لنا هي 2 ملي سكوند par division. Alors, غادي يبقى لنا لو روتار سي 4 مليسكوند. 3 مونطري كو ليكسبرسيون دو تو يعني هاد لو روتار اللي ديجا حسبنا لا فالور ديالو دابا خصنا نبينو بانه قد يتكتب على هاد الشكل هذا. او بالنسبه لو روتار خاصكم دابا تفهموه مزيان. لو روتار قلنا سي اون دوري ولا دوري سي اون ديفيرونس دي انستون. يعني مثلا انت وصاحبك غادي الليسي غادي تقطعوا نفس المسافه ولكن هو السرعه ديالو اكثر من ديالك يعني هو كيمشي بالزربه. اذا شكون اللي غادي يوصل قبل؟ بطبيعه الحال هو مثلا هو وصل مع 8 انت وصلتي حتى ل 8 وقسمين يعني انت راه درتي واحد لو روتار ديال قسمين. كيفاش درنا حسبناها؟ يعني درنا لانستون اللي وصلتي فيها انت ناقص لانستون اللي وصل فيها هو. يعني دائما كنديروا لانستون اللي كبيره. الوغ هنا باش نحسبوا لو روتار دائما قلنا c'est une durée. La durée c'est la différence des instants. يعني غادي نشوفوا l'instant اللي وصل فيها هاد لوند اللي غادا في البترول ناقص l'instant اللي وصل فيها هاد لوند اللي غادا في لير. ولا نقدو واحد يجي يدير هي l'instant R moins l'instant ديال لوند دون لو بترول. الوغ شكون اللي صحيحه فيهم؟ او دائما قلنا لو روتار خاصو يكون بوزيتيف يعني لا دوري خاصها تكون بوزيتيف. يعني خاصنا ناخذ لانستون الكبيره ناقص لانستون الصغيره باش غادي نعرف انا شكون اللي كبيره شكون اللي صغيره. او هنا غادي نرجعوا لهاد المعلومه ديال لا فيتيس كروا افيك لا دونسيتي دو ميليو. يعني هنايا عندنا لو بترول بلو دونس كو لير يعني لا فيتيس دون لو بترول راه غادي تكون كبر من لا فيتيس. الوغ لا فيتيس دون لو بترول تكون كبر من لا فيتيس دون لير.
الوغ كنعرفوا بان لا فيتيس هي لا ديستونس ديفيزي بار لا ديوري، يعني لو طون ديال هاد لوند دون لو بترول غادي يكون صغير من لو طون اللي غادي توصل فيه هاد لوند دون لير. الوغ يعني هذه هي اللي كبيره، هي اللي غادي نبداو بها، يعني العلاقه اللي صحيحه هنايا اللي غادي نخدموا بها هي هذه. اما لا خدمنا بهذه راه هاد لا ديوري ولا هاد لو روتار راه غادي يكون هنايا نيجاتيف. ولا رجعنا دابا لا فورم اللي خاصنا نلقاو، يعني هاد ليكسبرسيون ما فيهش لو طون، يعني غادي نجي هنايا لهاد لو طون غادي نحاول نلقاه اون فونكسيون ديال لا فيتيس ولا ديستانس. او حنا كنعرفوا بان لا فيتيس دائما هي لا ديستانس ديفيزي بار لا ديوري. او هنايا لا فيتيس دون لير، يعني لا ديستانس اللي قطعتها هاد لوند دون لير هي لا ديستانس ال ديفيزي بار لا ديوري. الوغ لا ديوري هنايا هي تي ار موان تي زيرو. الوغ تي زيرو هنايا راه عاطينها لنا هي زيرو، الوغ كنعوضو هادي بزيرو غادي تبقى لنا هي ال ديفيزي بار تي ار. ومن هنا غادي نجبدو هاد تي ار هي ال لا ديستانس ديفيزي بار في ار. الوغ ها حنا لقينا هاد تي ار ليكسبرسيون ديالها. نمشيو دابا لا فيتيس دون لو بترول. الوغ هي لا ديستانس ديفيزي بار دلتا تي، لا ديستانس هنايا هي ال، حتى هاد لوند اللي غادا في البترول راه قطعات هاد المسافه ال. شحال الوقت اللي استغرقات هي تي بترول موان تي زيرو، تي زيرو est égal زيرو. الوغ غادي نلقاو سي ال ديفيزي بار تي بي. من هنا غادي نجبدو لو طون اللي استغرقاتو في le pétrole. Alors TP est égal L divisé par V dans le pétrole. احنا لقينا l'expression ديال TP. دابا غادي نعوضو. Alors tout on remplace dans la relation. Alors ce qu'on remplace dans la relation مثلا 1. Alors شنو غادي يولي لنا le retard؟ غادي نعوضو هادي ب L divisé par V R moins L divisé par V dans le pétrole. On factorise par L. Alors, c'est 1 divisé par VR moins 1 divisé par V pétrole. C'est l'expression اللي طلبوا منا. En 4, trouver la valeur approchée de la célérité de l'onde dans le pétrole. Alors, باش نلقاو la valeur ديالها غادي نرجعوا للإكسبرسيون اللي لقينا قبل. حتى لما كنتوش لقيتوه ما توصلتوليش راه غادي تستعملوه، لان في هذا النوع ديال لي كيسيون هادو هما لي كيسيون المزيانين كاع اللي كيتحطوا انك يكون عاطيك فين خاصك توصل. يعني الا كانت لقيتي هاد ليكسبرسيون في الاخر راه كتعرف بان هاد لا كيسيون راه عندك صحيحه، ما لقيتيش ما توصلتيش، يعني راه كتكون عارف بان راه لا كيسيون عندك غلطه. مي في لي كيسيون اللي جايين من بعد غير استعمل هاد ليكسبرسيون، راه ما اكسبري كيعطيوكم بحال هكا، لان كان بامكانهم هنايا يكتبوا لك في لا كيسيون دوني ليكسبرسيون دو طون ان فونكسيون دو ال في ار اي في بي وانت تقلب. ولكن كاين شي وحدين غادي يلقاو هاد ليكسبرسيون صحيحه، كاين اللي ما غاديش يوصلوا ليكسبرسيون صحيحه، وبالتالي من بعد ما غاديش يعرفوا يخدموا الاسئله اللي من بعد. اذا فاش تشوفوا هاد النوع ديال الاسئله وصلتي لها مزيان، ما وصلتيش للجواب غير خدموا في لي كيسيون اللي جايين من بعد. اذا بالنسبه لهاد ليكسبرسيون شكون هو لانكونو ديالنا اللي كنقلبوا عليه هو في بي. اذا غادي نحاولوا نجبدوا شحال كتساوي في بي. راه عندنا طو هي اللي حسبناها، يعني لو روتار ال راه عطاوها لنا بارمي لي دوني وحتى في ار. اذا كنخرجوا في بي من هاد ليكسبرسيون ديروا لي زيتاب ديالكم وعوضوا بلي فالور اللي عندنا. غادي نلقاو بان هاد لا فيتيس دو لوند دون لو بترول سي 1303 متر بار سكوند. يعني كنلاحظوا بان هاد لا فيتيس راه كبيره من لا فيتيس دو بروباغاسيون دو لوند دون لير اللي هي 340 متر بار سكوند. ما تنساوش حاجه وحده وانتم كتعوضوا بلي فالور. هاد الطول اللي عندنا هنايا راه بالمتر بار سكوند، خصنا نحولوها للسكوند، يعني غنضربوها في 10 على بويسونس موان 3. وبالتالي كنكونوا سالينا هاد لا سيري ديكزارسيس. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لي زيكزارسيس اللي عطيتكم فيها. اذا ضبطوا الدرس مزيان، عاودوا خدموا لي زيكزارسيس باش نتلاقاو في درس جديد. سي لي زوند ميكانيك بيريوديك.